الاهلي. انا بشوف ان في 3 فرق في العالم ما ينفعش ان هم يبقوا سيئين، وما ينفعش ان هم يكونوا خارج المنافسه، علشان ده بيخلي الكوره ملهاش لازمه او بيخليها ملهاش طعم شويه. اول فريق هو ريال مدريد، الثاني الاهلي، وثالث فريق هو الهلال السعودي. وجهه نظري ريال مدريد من الفرق اللي هي لو بره المنافسه انت بتحس ان في حاجه غلط، بتحس ان السيستم بايظ. ريال مدريد لو خارج منافسه دوري الابطال، مش هقول لك لو هي مسيطره على الليجا واخده السوبر الاسباني وواخده مش عارف كاس ملك اسبانيا وي وي، بس انت بتحس ان انا على فكره ما بشجعش الريال، كل عارف ان انا بشجع بايرن ميونخ والاهلي، ولكن انا بكلمك في الصوره الحقيقيه بتاعه الموضوع. ريال مدريد لما بيكون فريق سيء انت بتحس ان في حاجه غلط في السيستم مش مظبوطه، والاهلي نفس الموضوع، بتحس ان في مش ده اللي المفروض يحصل. يعني حتى لو الفريق ما فيهوش، لو الفريق مثلا في لعيبه جايبها من الدرجه الثانيه، مع كامل احترامي للعيبه الدرجه الثانيه، او في لعيبه جايبها مثلا جايبها كده مثلا من غير ما كانتش لعبت في النادي وحطيتها وحشين، انت برضه بتحس ان ده مش متوقع، ان ده مش المفروض ان هو يحصل. الفريق الثالث زي ما قلت لك هو الهلال السعودي. الهلال السعودي بيتمتع، يمكن عامل مشترك بين الثلاثه ان هم بيتمتعوا بشعبيه كبيره جدا وشعبيه ضخمه، ولهم تاثير واضح وقوي جدا في كل منصات التواصل الاجتماعي والاعلام. بس انا النهارده هنتكلم على الاهلي، ماليش دعوه بريال مدريد وماليش دعوه بالهلال السعودي. خليني اقول لك ان الاهلي بعد الموسم اللي فات فريق اصبح بلا هويه. يعني احنا كنا بنروح نلعب مثلا، ابسط مثال لما رحنا لعبنا المصريه للاتصالات، فريق درجه ثانيه، انت مش عارف تكسبه. هل ده عيب مدرب؟ هل دي مثلا عيب لعيبه؟ هل عيب مثلا اوضه لبس؟ هل هو بصراحه الموضوع مشترك. يعني انا ما اقدرش اقول لك ان تروب سيء جدا فمش عارف ايه لا، ولكن الصوره الواضحه جدا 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 ان انت الفينش بتاعك في الموسم ده كان سيء. انت كنت بتوصل بكور كتير جدا بس ما بتعرفش تخلص، ما بتعرفش تجيب اجوان. فخليني اقول لك ان اي مدرب في العالم لو انت جبت جوارديولا ومسكته الاهلي ووصلك ب 30 فرصه بس انت ما سجلتش من ال 30 فرصه، وراحت عليك فرصه واحده بس دخلت فيك جول وخسرت الماتش، اذا جوارديولا مدرب سيء. من الاخر جوده اللعيبه والفينش واللمسه الاخيره بتاعه اللعيبه هي اللي بتحدد لك المدرب اذا كان يستمر او لا. باتريس كارتلو في الموسم اللي كان فيه مع الاهلي مدرب جامد جدا على فكره، ومدرب كان بيلعب كوره حلوه جدا، ولكن انت قعدت تخسر من هنا وقعدت تتعادل هنا وقعدت مش عارف ايه، بسبب ان اللعيبه كانت بتوصل كتير جدا للجون وكانت بتضيع، فالنتيجه ان هي انه مدرب وحش ومشي. لاساردي كان بيلعب بكره هجوميه جدا، ولكن نتائجه كانت وحشه. اللمسه الاخيره ما كانتش عند اللعيبه، ما كانتش كويسه. انا بكلمك في مدربين اداء كويسه بس كنا بنخسر برضه، لحد ما جه ماتش سان داونز وخسرنا 5-0، ده كان ابسط حاجه ان هي تمشيه طبعا وايه ومشي. فانت لما تبقى كنا احنا متعودين لما بنبقى في موسم سيء بنروح نجيب الراجل اللي اسمه جوزيه، تعالى يا عم انقذنا، فالراجل بيجي يعمل لك فريق يظبطه لك ويتكل على الله زي 2011 كده، زي ما حصل لما كنا سيئين جدا، وجه الراجل قال لك انا عشان ما نخشش ونقعد نجود انا عايز اثنين، هتجيبوا له واحد منهم يا شيكابالا يا عبد الله السعيد. طبعا ما عرفناش نجيب شيكابالا عشان شيكابالا قصته مرتبطه مع الزمالك وجماهيريا واعلاميا والموضوع هيبقى صعب وبتاع وايه، وجبنا عبد الله السعيد، وفعلا الراجل قعد معاك 9 سنين عمل لك كل حاجه في الكوره في ال9 سنين. طب احنا دلوقتي مش معانا جوزيه، مش معانا جوزيه، فانت بتعمل ايه؟ بتقعد تجرب في مدربين وتجرب في مدربين، وده ينجح وده مشروع وده يفشل وي وي وي. فالموضوع دلوقتي لا يحتمل كده. فانت عملت ايه؟ رحت جبت مدرب عقر، الحسين عموته، مدرب كويس حافظ القاره وحافظ اللعيبه وعنده شخصيه وبيعرف يتعامل مع اللاعب الافريقي كويس جدا، ومدرب مش محتاج ان انت تقيمه. طبعا الموضوع في الاهلي مختلف شويه، ولكن مضمونا هو كويس جدا، انت جايبه ناجح. طيب يتبقى ايه بقى؟ يتبقى الصفقات. الاهلي ماشي في الصفقات لحد الان بشكل كويس جدا. خلصت اقطاع عبد الله وعلي محمود. انا اختلافي الوحيد في الصفقات دي ان انت عامل له عقد 5 سنين. 5 سنين انا زي ما قلت قبل كده انت مراهن على نجاحه. هو عمل موسم واحد كويس، انت بتجيب اللعيب تمضيه 5 سنين، ده لو عامل كذا موسم كويس. انا عبد الرحيم دغموم انا قلت لو جه الاهلي ده يستحق يتعمل له عقد 5 سنين او حاجه، لان هو بقى له كذا فتره كذا موسم في الدوري كويس جدا. طيب المهاجم الجزائري اللي كان بيلعب في كرواتيا انا ما اتفرجتش عليه، ولكن واضح من الضجه الاعلاميه ان هو مهاجم كويس. طيب يتبقى ان الراجل بيقول لك لسه في مهاجم تاني جاي وجناح اجنبي. الموضوع لو مش بالشكل ده كويس، اعتقد الاهلي مش محتاج حاجه تاني الموسم ده، محتاج بس تنزل تاكل اخضر واليابس، لان انت مش مسموح لك حتى ان انت تخسر اي بطوله الموسم ده نهائي. سواء تلعب كونفدراليه تلعب دوري ابطال افريقيا، انت المفروض منك البطوله اللي هتدخلها تكسبها. انت بتنافس مين في مصر؟ بتنافس الزمالك، مع كامل احترامي للزمالك، انت الفتره دي الزمالك ماشي على عكاز. الزمالك خد الدوري بالروح، ينزلوا الملعب وياكلوا نفسهم كده كده، مفيش ضغوط، احنا فريق عندنا ظروف وعندنا وبتاع، فالدنيا بتمشي. العيال بتسترجل شويه مش عارف ليه بيكسبوا وبتاع 1-0، خدوا الدوري. بيراميدز هو راكبك نفسيا،
الموضوع مش محتاج وراكبك نفسيا. هو لو اي مدرب لعبوا كوره بس ما حسبش ان انا اصل خسرت منه فانا لازم اعمل حسابه ومش عارف ايه لازم ادافع، لا انت عندك كولر قابلهم 8 مرات ما خسرش منهم ولا ماتش، كسبهم خمسه. ليه الراجل ده ما كانش بيحسبها؟ ده بيراميدز وده مش عارف مين وده مين، لا هو كان بينزل بيهاجم على التخيل. هو اخر فتره بس حصل له تشبع او حصل له فقدان شغف، ما تفهمش ايه اللي حصل. مش عايز يهاجم، مش عايز يطور من طريقه لعبه، الفرقه كلها حفظته. فده برضو كان عامل سيء ادى ان هو ايه، ان هو يمشي. فاتمنى باذن الله يعني الموسم ده يكون موسم كويس، لان انت، وخليني برضو اتكلم على حاجه بس اخيره، ان من افضل الحاجات اللي حصلت هو الابقاء على محمد علي بن رمضان، لان هو لعيب كويس جدا ولعيب كواليتي محترم جدا، لعيب عنده كوره، لعيب بس محتاج ان انت ترجع له هويته تاني وتديله ثقته في نفسه. لان اللعيب ده نجم، وكان في الترجي نجم، ومنتخب تونس نجم، ولما احترف كان نجم. فانت اعتمدت عليه في كاس العالم للانديه مع بورتو اللي هو اقوى ماتش في المجموعه، كسر الدنيا. هو بس محتاج ثقه في النفس، اللعيب عنده، هو موجود عنده، بس انت محتاج ان انت تديله ثقته في نفسه. اللعيب ده يكسر لك الدنيا ومحتاج ان هو يلعب. فان الحسين عمود يقول لك لا ما يمشيش ويقعد، فدي حاجه كويسه جدا. وهو عارف ان الراجل ده عنده مضمون والراجل ده عنده كواليتي. وده يدل على ان الحسين عموته مدرب كويس جدا وفاهم وعارف اللعيب وعارف امكانيات ده وعارف امكانيات. باذن الله هيبقى موسم احسن من الموسم اللي فات ان شاء الله.